شو هالدولة هاي؟ شو هالكذا ماليزا هاي؟ دولة شو؟ يعني جرسة ماشي اليوم بلا رئيس. يا أخي خيي ميشيل عون بيجيب صهره، خلص هاي القصة، بيجيب صهره جبران باسيل، شايف الدنيا من قدحه، شو بدي أعمل له أنا؟